استغفر الله استغفر الله. شوف مستمرين بالبقرة. الله الله بالاستمرار والديمومية. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم قليل مستمر خير من كثير منقطع، وهذا دليل بركة الاستمرار والحرص والمواظبة. فيه واحد من المستغفرين يقول التزمت بالاستغفار وكان معي ألم بجسدي مستمر من سنوات، يقول وبعد الاستمرار على الاستغفار ولله الحمد لفترة شفيت. يقول رغم اني كنت انا راجع واروح واجي الالم متواجد. ايضا واحد من المستغفرين المداومين على قراءة سورة البقرة يقول سبحان الله من كثر البركة بحياته تأتيه المشكلة، يقول تأخذ مرات تتراوح بين أيام ولا فترات، يقول ويأتي معها الحل من حيث لا أحتسب. يقول حتى أن المشكلة تقوم أو تكون بيني وبين زوجتي وتحل من حيث لا أحتسب. أيضا واحد من المستغفرين يقول والله إني صرت أستحي، طبعا المستغفرين الملتزمين بقراءة سورة البقرة، يقول صرت أستحي إني من كرم الله علي إني أتمنى أمنية ما أدعي، أتمنى أمنية بخاطري وتتحقق، وكل هذا بعد المواظبة. طبعا يا أخوان ويا أخوات هذا الكلام لا يجرب الله سبحانه وتعالى. أنت عندما تتعامل مع الله سبحانه وتعالى لا تجرب الله سبحانه وتعالى، أنت واثق بعطاء الله سبحانه وتعالى وبكرم الله سبحانه وتعالى، فحرصك على الاستمرار هو نجاحك مع كرم ربك وعطاء الله سبحانه وتعالى. فالله الله بالاستمرار والمواظبة، وننتظر بطل قصتنا القادم، ننتظر بطل قصتنا القادم يكون منكم أنتم. استودعكم الله.